ثم خيرت في أن تعود إليك واحدة منها، فما الذي تختار؟ قال أختار اللغة، لأنها ستعيد إلي المواهب الأخرى، فلا بد أن نعنى بها. فأنا قلت للشيخ سلمان، قلت سأسمعك الآن هذه القصيدة وأخبرني بمعناها. أنا قدمت معروضين والتابعية والجواز. قال لي ريس التعليم ويش الطلب يا أبو عريضة. قلت ودي توظفني ولو كان ما يجي معاش. قال ما بي نوظف واحدا ما يسير إلا بشونه، واربعة يلزمونه يقعدونه، واربعة يلزمونه لا يطيع. قال ما لك وما للشون، والأربعة ذلا من أهلي يحتموني من النذلان ولا من أولاد الحرام. قالوا ويش اسمك؟ قلت أنا لي اسمي متقدم وتالي، كنت خرصان أم اليوم سموني أهلي شيبة الجن، يا خسارة على اللي لا كبر قام يعطي الجن. طيب أنت ممكن تترجم بعض الكلمات، أنت كإنسان تعيش في المملكة أو خليجي، لكن جيب لي واحد مغربي يترجم، مستحيل. طيب سبحان الله. إذن لو لم يكن إلا هذا العيب لكفى، لو لم يكن إلا هذا العيب لكفى. فأنا أعنى بالفصحى من هذا المنطلق، وأشجع على الفصحى من هذا المنطلق، وهي رسالة ضخمة ورسالة عظيمة، وهي جزء من رسالة الأمة الكبيرة التي إن شاء الله ينهض بها هؤلاء الشباب، هذه الوجوه النيرة ينهض بها الإخوة والأخوات. ثم إني أوجه رسالة خاصة للأخوات الكريمات: أنتن تستطعن أن تصنعن لغة القرآن في منازلكن. وحتى يكون كلامي تطبيقيا أعطيكم الطريقة بسرعة، دقيقة واحدة. هنا أخواتي الكلام لكل، كنت عنينا بالأطفال في البيوت والكلام للجميع. في شيء أنا أسميه القراءة التطبيقية. يؤخذ كتاب من الكتب، طبعا القرآن هذا وردنا اليوم لا شك في ذلك، قراءة القرآن، فيؤخذ كتاب من الكتب. أنا اقترحت على كثير من الإخوة ونجحوا في هذا: الكامل في اللغة والأدب للمبرد، أو البيان والتبيين للجاحظ، أو سر البراعة وسحر الفصاحة للثعالبي، أو ما شئت من الكتب، حتى لو وحي القلم للرافعي. لماذا الرافعي؟ لأن الرافعي كان كاتب الجملة القرآنية. كيف كاتب الجملة القرآنية؟ وهذا أنا أسميه في مصطلح عندي في دورة فن الإلقاء الاغتسال اللغوي. أنا مؤمن أن جميع المسلمين في هذا الزمن العرب على جنابة لغوية، فيحتاجون إلى الاغتسال اللغوي، فهذا يسمى الاغتسال اللغوي. فمصطفى صادق الرافعي ما الذي كان يصنع؟ كان إذا أراد أن يؤلف كتابا من كتبه يعمد إلى هجر كل الوسائل الحديثة، ما يقرأ صحيفة، ما يقرأ مجلة، ما يقرأ كتاب حديث، ويقرأ كتابا من كتب التراث من الغلاف إلى الغلاف في يوم، يومين، أسبوع، أسبوعين. فإذا انتهى استراح زمنا ثم بدأ يؤلف كتابا. ما الذي حدث هنا؟ عملية غسيل، لأن ما يسمى بالبرمجة اللغوية. ما هي البرمجة اللغوية؟ فأنا أقول طريقتي: اقرأوا على أولادكم، اقرأنا على أولادكن بنين وبنات، حتى لو كان عمره سنة، حتى لو في البطن. لاحظنا ما عندنا عذر، والله ما يفهم لا يفهم، هو يسجل. اقرأوا عليهم صفحة صفحتين ما تستطيعون كل يوم من هذا الكتاب أو من نظائره من الكتب التراثية، وكرروا ذلك كل يوم صفحة صفحتين، من استطاع 5 4 على حسب قدرة الإنسان. إذا لم يستطع الواحد منكم، أنتم أصلا الإخوة والأخوات، خلال 2 3 أشهر أن يستقيم لسانه استقامة تصل إلى 50-60% في 3 أشهر باللغة الفصحى، فلكم عليها حق. لأن المسألة إحلام فقط. أنا بدل من أن أسمع العامية كل يوم ولغات الإعلام كما تعلمون اللغة الهجينة الوسيطة في الإعلام، لا، أسمع يوميا صفحة أو صفحتين من كتاب مميز، كتاب لغته سليمة، مع قراءة القرآن الكريم، مع قراءة الحديث النبوي الشريف. ما الذي سيحدث؟ ستحل مجموعة من المفردات الفصيحة في اللاشعور، العقل الباطن، لأن هذه البرمجة اللغوية أصلا. خلال ولا مدرس لغة ولا مدرسة لغة ولا شيء، خلال 3 4 أشهر سترون فرقا كبيرا. طيب لماذا؟ أحد مرة قال لي: طيب والفائدة يا دكتور؟ اللغة الإنجليزية. قلت: لن تكون إنسانا رائدا إلا بلغتك. اللغة الأم، يقول سبينوزا أحد فلاسفة اللغة وهو يهودي، يقول: إن من الجناية على الأجيال إذا كنا نريد التقدم أن نعلمهم لغة أخرى حتى يتقنوها قبل أن يتقنوا اللغة الأم. شفت الجناية كيف؟ قبل أن يتقنوا اللغة الأم. ولهذا أختلف كليا مع وزارة التربية والتعليم حينما تسمح بتعليم أبنائنا اللغة الإنجليزية في المراحل الأولى. أختلف كليا، وسبق كتبت هذا بمقالاتي. لماذا؟ لأنه أصلا أطفالنا ضعاف اللغة، فإذا زاحمنا
اللغة في المرحلة بين اللغة الإنجليزية انتهت اللغة العربية. طيب لماذا؟ لأننا لا نعلم أبناءنا اللغة العربية الفصحى بالمعامل بالطريقة الحديثة بالتعليم، نعلمهم على أنهم أبناء الفصحى، وهذا غير صحيح. هل تعلمون يا إخوان أن أبناءنا لا يعرفون اللغة الفصحى؟ هذا حقيقة. يعني مثلا لو جاء إلى كتاب المدرسة ووجد افتح النافذة، عبارة جميلة، يتلقى في البيت ماذا تقول عن النافذة هنا؟ الدريشة، صك الدريشة، صك الدريشة، صك الدريشة، 7 سنوات. يدخل المدرسة افتح النافذة. يا أستاذ ما هي النافذة؟ ويضرب الأستاذ على رأسه، كيف ما تعرف النافذة؟ طبعا ما يعرف النافذة مسكين. من علمه النافذة؟ علمه الدريشة، صح ولا لا؟ فعندنا مشكلة لا بد أن نعالجها أيها الإخوة. والله لها علاقة بالفكر، لها علاقة بالثقافة، لها علاقة بالشخصية، لها علاقة بالبناء. هذه شيئا أم أبينا. فهذا ما يمكن أن أقوله حول الموضوع. في شيء آخر ولا هو هذا العامية والفصحى؟ لا فقط هذا السؤال. هناك بما أن الوقت داهمنا، هناك مداخلة أو مشاركة مكتوبة، بصراحة هي مشاركة لطيفة من بين جميع المشاركات، ويعذرني الإخوان الذين لم أقرأ مشاركاتهم لضيق الوقت. قبل أن ننتقل إلى مداخلة الدكتور بندر الحمدان رئيس قسم اللغة العربية بجامعة حائل، لعلي أقرأ هذه المشاركة. تقول الأخت بهيرة: أنا أعجبت جدا بشعرك، ولما عرفت أنك حضرت حائل وعلمت من والدتي سعدت جدا واصطحبتها لأسمع شعرك الجميل، فقد أعجبت بقصيدة كيف لم نحزن. حياك الله ولكم كل الشكر على هذا الشعر الجميل. يتفضل الدكتور بندر. جزاك الله خير. شكرا جزيلا الأخت الكريمة، وبارك الله فيك وفي والدتك. وهذه الوالدة، هؤلاء النساء اللاتي ينشئن الأجيال ويشجعن الأجيال. عندنا ثروة كبيرة لكن يجب أن نحرص عليها بإذن الله تعالى. أتذكرك في القاعة وأنا أتذكرك يعني. مرحبا بك وأهلا بك بين أهلك. أنت اليوم لست ضيفا، أنت صاحب الدار وربها. كل من في القاعة لو تكلموا مثل ما تكلمت لقالوا أهلا بك وسهلا. نشكر لك قدومك واقتطاعك من وقتك لنا ولهذه المنطقة. كل العبارات التي يمكن أن أقولها في الترحيب بك ستكون أقل مما لك في قلبي وقلوب الآخرين، وإن كان أستاذيتك لها مكانها ولها تقديرها. أيها الإخوة، أود دكتور عبد الرحمن أن أطرح 3 أسئلة ربما تكون نقدية شيئا قليلا. الأول، يظهر في شعر الدكتور عبد الرحمن أنا أود أن أكون أكثر لطافة في العبارة، لكن أحيانا لا أجد البديل اللغوي. ممكن أن عدم الاستطاعة للعمق في الرمزية ربما، وهذا ليس عيبا أن لا يستطيع الشاعر الرمزية الموغرة. مثلا القصيدة التي سمعناها قبل قليل، سطر القصيد، هي قصيدة فيها شيء من الرمزية، لكن الدكتور عبد الرحمن ربما لم يستطع إخفاء رمزية، ولذلك في الأبيات الأخيرة اتضح بشكل كبير. اعتماد الدكتور عبد الرحمن في بعض القصائد المقطوعة على الرمزية ربما يكون الدكتور عبد الرحمن واضح جدا في حياته كلها، وهذا ربما يجعله لا يستطيع الإغراق في الرمزية بمعناها. هذا الأول. الأمر الآخر، في ثبات الدكتور عبد الرحمن على المواقف عدة يظهر فيه عدم ربما عدم محبته لوضع خط رجعة لمجموعة